المنتخب الجزائري. قال الكثير جمال بالماضي، حمل نفسه المسؤولية، ولكن أيضا حمل العدد من اللاعبين وقال بأنه لم يطبقوا التعليمات، وتحدث عن الكثير من الأمور التي من المفروض تكون حاضرة في هذه المواجهات. ولكن قضية التقاط الكرات بالنسبة للأطفال الصغار هذه نعاود نرجع لها. أنا أعود إلى ضيفي الكريم عبد النور الحميسي. خليني نبدأ من هذه ثم نعود نرجع مما توقفت عنه. ما رأيك في تعليقات جمال بالماضي؟ أوكي، يحمل نفسه المسؤولية، ولكن أيضا اللاعبين لم يطبقوا التعليمات، وفصل في الكثير من الأمور قضية التغييرات والأمور أيضا اللي يقول لك أنه في هذه المواجهات بأنه قال لك في إفريقيا ما فزناش عامين ونص أيضا، وقال أنه في المواجهات هذه لازم تكون شوك فيزيك، وكأنه نفس الكلام اللي كنتوا تقولون أنتم أعتقد. بالضبط. احنا كان بعض التفسيرات معقوله، لانه ناخب وطني مثلا اين رايت الغير معقوله؟ هو انه كيقول اللاعبين كلهم يسوفال، عندي 23 لاعب دولي وعندهم تقريبا نفس المستوى. ما نظنش لان كنت تشوف يسوفال اونتر او معناتها بيناتهم. ما نظنيش. واليوم هل يدير مقارنه مع لاعبين تاع المنتخب البنيني؟ هل عندهم نفس المستوى؟ حنا كنت نشوف لا فالور مارشوند معناتها قيمه التحويلات تاع اللاعبين تاع المنتخب الجزائري تقارنها مع المنتخب البنيني، راهو ما بين الشمس والارض. هل يمكن قياس مثلا، اتوقف عندك عند هذه النقطه، هل يقاس اي منتخب مثلا بالقيمه اللاعبين اللي عنده؟ نقول لك مانشستر سيتي لو تلعب احيانا مع نادي اخر في انجلترا يقدر يفوز نادي، مانيش عارف انا. لكن باش تقول بلي عندك مجموعه 23 لاعب كلهم عندهم نفس المستوى غير معقول. شفنا دخول بونجاح كيفاش عطى التفعيل خط الهجوم مقارنه مع بلفودير، رغم ان بلفودير يلعب في نادي كبير، من لكن تشوف بونجاح لان اللاعب لازم تقيمه على الاداء تاعو الاول، تقيمه على الشخصيه تاعو، على الاندفاع تاعو البدني، تشوفوا على القلب تاعو، على الاراده تاعو. تشوف لاعبين 6-7 لاعبين. خليني نكمل الفكره باش تشوف لاعبين تشوف كان عندهم لاكرين تاع لاعبين حبوا يفوزوا، وتشوف لاعب ولا اثنين ما يحطوش رجليهم في الكره. سأتي من أين تصنع هذه الجرينتا اللي تحدث عليها والحرارة طبعا في اللاعب. محمد شعيب، ما رأيك في تصريحات جمال بالماضي؟ البعض يقول بأنها منطقية بالنسبة لحميسي والبعض غير منطقي. المنتخب لم يفوز منذ عامين ونصف في أفريقيا، هذه المباريات يلزم لها شوك فيزيك كما قال لك كاين لاعبين لم يطبقوا التعليمات، وقال بأنه أنا أتحمل المسؤولية وعديد من الأمور. ما رأيك؟ أنا نقول باللي لا ديفيت ما عندهاش جوستيفيكاسيون. فهمت؟ سي بور سا كو نقول باللي سي نورمال كو اون طون كو ريسبونسابل تكنيك سي نورمال يتحمل المسؤوليه. هادي سي لوجيك، سي نورمال. انا حبيت نعاود برك نرجع للمقابله ونقول باللي لو كان نبداو نقارنوها. لم تقتنع بكلامه جمال بالماضي؟ انا قلت لك لا ديفيت نا با دو جوستيفيكاسيون. اون جوستيفي با اون ديفيت. خسرنا باسكو غلطنا. هذا ما كان باصله. غلط في الديسبوزيتيف تاعي، غلط في الشوا الجوار تاعي، راح نتكلموا عليه. قلت لك باللي لو كان نقارنوا بين المقابله الاولى في بليده والمقابله اللي درناها اليوم، نقول باللي يا با اون بروغريسيون كسوا دون لو كونتوني ولا من ناحيه ديسبوزيتيف ولا من ناحيه القوه الذهنيه، كلش ما كاش اون سيرتين بروغريسيون. اليوم شفنا باللي تورنوفر اللي داروا ما لعبش اون نوت فافور. فهمت؟ لو شوا دو جوور تان ما لعبش ان نوت فافور. اليوم شفنا باللي يا اون غران ديسيبسيون بارابور ريزولتا بارابور لو كونتوني تاع المقابله. وراه هذا لا ديسيبسيون هذه توشات لي جوور لو ستاف تكنيك اي تو لي زاجيريان. انا نقول لك باللي اليوم كي تشوف لو ديسبوزيتيف اللي يطلع به فوق الملعب، نقول باللي او لو شوا دي جوور بالماضي راح مفكره كو راح تما باش يكون في لامباكت فيزيك، راح يلا ديورسي سون جو، يلا فولي مسكلي لو جو تاعنا. وحنايا لا فورس تاعنا سي كوا؟ سي لاتاك. حنا عندنا خلل او نيفو دو لا ديفونس، عندنا مشكل في لا ديفونس. كومون لا بروتيجي؟ لم يقرأ المباراة جيدا جمال بالماضي؟ ماشي من باب هذه، انا من باب تفكير. ربما غلط، فكر، قال ربما نروح لافريك انايا جو دوا مسكلي مون جو دوا ات دون لامباكت، جو دوا ات بريزون في لي دويل، انا ندير لاعبين اللي يكونوا عندهم قوه بدنيه. لا خليني مين المشكل؟ المشكل اليوم كي تشوف انت بنين كيفاش يلعبوا،
C'est pas des joueurs اللي كانوا في لامباكت فيزيك. نعم. C'est pas les joueurs اللي ils ont musclé leur jeu. ils حكموا الكره وبداو نعم. يلعبوا. شفنا باللي البنين هما اللي كان عندهم الاستحواذ اكثر، هما اللي خلقوا فرص، هما اللي كانوا دون لا كرياتيفيتي، هما اللي كانوا في لا بيركيسيون، هما اللي كانوا يتريبلوا فينا. دونك حنا اون ايتي سبيكتاتور. فهمت كي تشوف الغلطه تاع لو ماركاج تاع وين سيسينيو يتريب دو جوار سور لا لين ميديان ويغيف ا فيغ اون باس اون روتري، هنا تفهم باللي تان اللاعبين ما كانوش في لي دويل. سأعود إليك لأكثر تفاصيل أيضا مع أمين عزوز. مضطر أمين عزوز سأعود إليك حالا طبعا، وسيكون لديك الكثير من الوقت. يبدو أننا تأخرنا على مبعوث تلفزيون النهار. زميلنا عمر عطاب، مساء الخير. عمر عطاب مباشرة من بئر مراد رايس، أين يتواجد أعتقد مع الجماهير. مساء الخير، تأخرنا عليك، نعتذر على التأخر. مساء الخير. اهلا بك حكيم وبمشاهدينا الكرام وبضيوفك الكرام بشعيب وحميسي وامين. اذا نحن على مباشر من بئر مراد رايس، من احد المقاهي الشعبيه بهذه البلديه. كانت يعني مكتظه بالانصار، انصار المنتخب الوطني الذين تابعوا هذه المباراة، مباراة المنتخب الوطني أمام منتخب البنين، والنتيجة الذي يعلم بها الجميع انهزام المنتخب الوطني بهدف دون رد. أكيد أنه هذه النتيجة كانت قاسية على المنتخب الوطني، لكن ليست نهاية العالم، لأنه رغم هذه الهزيمة إلا أن المنتخب الوطني يتواجد في المركز الأول رفقة البنين ب7 نقاط. و المنتخب الوطني لديه مباراتين أمام الطوغو وغامبيا من أجل التدارك والتأهل إلى كان 2019 إن شاء الله بالكاميرون. بدون إطالة، تشاء الصدف أن يكون معنا أحد اللاعبين المميزين في البطولة الوطنية، قاسم مهدي، ومناصر من مناصري المنتخب الوطني. أهلا بك قاسم. السلام عليكم. كيفاش شفت اليوم مباراة المنتخب الوطني، الهزيمة هذه اليوم أمام منتخب البنين بهدف دون رد؟ يعني مباراة على العموم كيفاش شفتها اليوم؟ شفنا بلي بروميير ميتون ديجا بلي لي كونديسيون كانوا شويه ديفيسيل، بصح شفنا اون بروميير ميتون موين دو لا بار تاع ليكيب ناسيونال تاعنا. جو بونس بلي من بعد لي شونجمون اللي دارهم المدرب ايزون ابورتي دي شوز بوزيتيف. شفنا بلي اون دوزيام ميتون كون ميم اون سي كري با مال دوكازيون، ما كانتش هذيك لا ريوسيت، مي شفنا دو ميتون اليوم. شفنا ميتون شويه بروميير ميتون وين كنا نلعبوا ان جو ديريكت على بالفوديل و سيتي ديفيسيل، كان وحده هو القدام. والدوزيام ميتون كي دخلوا باش نشاطوا قريب بانه اليوم الشوط الاول للنسيان للمنتخب الوطني، وكانت تغييرات جمال بالماضي في الشوط الثاني يعني كانت مدت النتيجه ربما في الهجوم خاصه. لي شونجمون اللي داروا جابوا البلوس، باسكو جو بونس بلي اون دوزيام ميتون جوز 4-4-2 مع بونجاح وبالفوديل في الاول. وشفنا باللي سا كومونسي شويه بوجي باسكو ils ont créé واحد 3 ولا 4 اوكازيون، سورتو هذيك التاليه تاع اوناس اللي ضربت في البارا. سي دوماج هذه سا اريف في لي كونديسيون كيما هذوما، ستاد كاتاستروفيك و شو لا بريسيون. بصح جو بونس باللي رانا نشوفوا اون ايكيب ناسيونال اللي بدات تولي اللي كانت كيما بكري، وان شاء الله فيها خير. كيفاش تشوف مستقبل المنتخب الوطني قاسم؟ نو شفنا باللي ليطا ديسبري هو يتبدل. شفنا باللي ديجا هذا المدرب فيه اون بون بيرسوناليتي. لا بروف كي تشوف باللي دار 5 شونجمون ودي جوار كادر كيما محرز il a préféré يخليهم في البون، بالك سي كانت عنده اون ايدي على الماتش سور طون دوزيام ميتون. دوكا جو بونس باللي على بالو، جو بونس باللي va faire du bien في ليكيب ناسيونال. قاسم شكرا لك، جزيل الشكر لك قاسم مهدي، شكرا لك. اذا مناصر سامي اللي تابع ايضا المنتخب الوطني اليوم، نتبعوا يعني ناخذوا رايه اليوم. سامي، كيف شفت المنتخب الوطني في الشوط الاول وفي الشوط الثاني اليوم؟ اكزاكتومون كيما قال قاسم مهدي، بروميير ميطون ضعيفه شويه، دوزيام ميطون لي شونجمون اللي دارهم زادوا جابوا البلوس. لو كان لي شونجمون هذوك دخل باليكيب هذيك او ديبي، لو كان بالك خرجنا بماتش نول ولا بالك اون فيكتوار، باسكو لي كونديسيون هذوك واعرين باش تربح اون افريك في دي كونديسيون باراي، اون بولوز باراي، وفي لا بريسيون تاع لي سوبورتور ولا بريسيون ميم افون الماتش. ماشي سهل كيما قال بالماضي في ابخي الماتش 2 اون اي ما ربحناش في الافريك. ماشي سهله بور سون تروازيام ماتش يجي يربح ديريكتومون ان ماتش برا.
دونك مازال عندهم حظوظ، مازال بروشان ماتش بعيد في نوفمبر جو بونس، مازال عندهم الوقت 16 نوفمبر اكزاكتومون، مازال عندهم الوقت باش يبريباريو مليح ويتعلموا يتعلموا من الاخطاء اللي داروها اليوم ويبريباريو مليح الماتش الجاي وان شاء الله فيها خير. لو نقول لك سامي لاعب ولا اثنين يعني اللي شفتهم اليوم في المنتخب الوطني كانوا قدموا يعني فيغولي دار ان غران ماتش، فيغولي لعب مليح، عجبني اليوم فيغولي، واوناس كيدخل دوزيام ميطون. لو كان بدا الماتش بالك لو كان انا جبنا ماتش نول. كيفاش تشوف حظوظ المنتخب الوطني الان؟ بقات لنا مباراتين، اليوم رانا في المركز رغم الهزيمه الا انه رانا في المركز الاول، مباراة امام منتخب الطوغو واخرى لما نستضيفوا غامبيا في مارس المقبل ان شاء الله هنا في الجزائر. انا جو بونس كو فيها خير ان شاء الله، فيها خير على حساب النيفو اللي شفناه اليوم، ميم بلا بولوز ميم لي كونديسيون اللي لعبوا فيهم، لو لعبوا هكذاك تما في الطوغو ان شاء الله ماتش نول ولا اون فيكتوار، ولا هنا اوفيسيال فيكتوار. لا ما كاش كيفاش. سامي شكرا لك جزيل الشكر. اذا حكيم تابعت معي لاعب سابق لمولوديه الجزائر والحالي لاتحاد البوليده قاسم مهدي ومناصر المنتخب الوطني سامي اللي تحدثوا على المنتخب وقالوا بانه المنتخب الوطني مردوده في الشوط الاول كان فرق شاسع بينه وبين الشوط الثاني. اكيد انه الكلام حول مردود لاعبين والخطه اللي يلعب بها جمال بالماضي راح تكون مع التقنيين هناك. أشكرك جزيل الشكر عمر عطار الإعلامي أمين شكرا عزوز جزيلا، بالإضافة إلى الشعيب. شكرا لك حكيم. شكرا جزيلا زميلي عمر عطار، كنت معنا على المباشر من بيرموند رايس. قبل أن نتواصل أيضا من جديد مع ضيوف الكرام مضطر الفاصل نستكمل النقاش، ابقوا معنا. حياكم الله مشاهدي الأفاضل من جديد بعد فترة طويلة انقطعنا عليكم بهذه الفواصل، طبعا لنتحدث عن مواجهة المنتخب الجزائري لكرة القدم أمام نظيره البنيني الذي فاز عليه بهدف دون مقابل. منتخب البنين إذن بعد هذا الفوز يرتقي إلى النقطة السابعة مع المنتخب الجزائري في صدارة المجموعة الرابعة. أما الطوغو وغامبيا والطوغو لحد الآن الدقيقة 76 متعادلين، وبالتالي 3 نقاط لكل منتخب. الجزائر والبنين في المركز الأول. كنت سأعطي أمين عزوز. مساء الخير لكم ضيوفي الكرام مجددا. أمين عزوز، كنت سأطرح عليك هذا السؤال: هل أقنع بالماضي؟ قال بأنه أتحمل مسؤولية، قال بأنه بعض اللاعبين لم يطبقون عدد من الأمور التي طلبها منهم، قال بأنه أمور غريبة تحدث في كرة القدم، يتحدث عن الضغط منذ يوم أمس لم نركز جيدا، تحدث على حتى ملتقية الكرات مكاش هذه الأمور. هل أقنعك بالماضي في هذه التصريحات؟ أنا حسيته سانسير ما نكذبش عليك، لأن قال الأمور اللي أنا كنت نخمم فيها، يعني ما خباهاش وقال لك نتحمل المسؤوليه. يعني لي شوا تاعو ممكن شاف باللي ماشي ما كانوش، يعني ما صابش في كل النقاط بارابور اللاعبين اللي غيرهم، وقال شيء كذلك قال لك نتحمل المسؤوليه لما الفريق يفوز، اللاعبين هما اللي فازوا، لما الفريق ينهزم هذا هو ماشي اول مدرب اللي يقولها على كل حال. نظن باللي يعني لي تي ديسو، انا في الاول قلت لك شفت فريق ضعيف وقلت لك جي تي ديسو جو ماتوندي ا ميو، هو براسك قال نفس الشيء. انا كنت حاب برك نولي على واش قال كلام شعيب. انا داكور معاه باسكو اون بارتي، باسكو احنا انا والشيخ حميسي تكلمنا على الامباكت فيزيك، كان يسنى بلي يكون انا كيفاش نقولوا اندفاع بدني، دونك بريبارا اون ايكيب راح تلعب بالاندفاع البدني. كاين بعض المدربين لما يشوف فريق الخصم يلعب بالاندفاع هو يغلبوا ممكن بالتكتيك من الناحيه التقنيه، يعني فوتبول بلوس اون دو هكذا دي بال كورت اكسيتيرا. بصح انا واش قال محمد شعيب؟ قال لك باللي كنا من الاحسن، الكره الجزائريه معروفه من الناحيه الهجوميه. انا ماشي معروفه، حنا لا فورس اكتويل يعني القوه تاعنا، القوه تاعنا سي لا دار، كي تشوف عندك محرز صح، حنا عندنا مشكل، وعندك صح حنا عندنا مشكل بونجاح، وعندك بن طالب اللي ينشطوا في فرق كبار ويعرفوا يلعبوا الكره من الوقت. بوركوا سو بريفي. منذ متى كانت هذه القوة مع المنتخب الجزائري؟ طبعا سأعطيك. منذ متى كانت هذه القوة بالنسبة للمنتخب؟ تتحدث وكأننا نسجل في كل مباراة 5 أو 6. أنت منتخب لم تسجل منذ فترات. علاش حكيم؟ نعم، كنا نسجلوا كل ديم مع لي زونترينور كاع اللي جازوا من قبل، كنا نفوزوا 3 نفوزوا 4 نفوزوا. كانت القوة تاعنا
سي فلالين دوفون. كي عندك محرز، عندك ابراهيمي، عندك بونجاح، كان عندك سليماني، كان عندك سوداني، عندك بن طالب كي كان اون فورم، فهم. المشكل احنا تاع اللي كان عندنا الدرير. دوك انا بوركوا جو مو ريبوز با سور سي جوار لا. اليوم انت عندك حبيت دير ان ليدر تكنيك وعطيت له كابيتان ديكيب وطلعت له المعنويات تاعو اللي هو محرز. علاش اليوم نقعدوا في البون؟ بوكل ريزون. اليوم شفنا عطال باللي او كان حميد كان يتكلم عليه عطال اليوم انا كنت نلعبوا. هل هو محرز باسم لانه ساعدوا لان امين عزوز لاعب بلاعب، هل محرز لحد الان باحترامنا لاسمه ولاعب مميز ونحبه كثيرا بعيدا عن الشعبويه هذيك اللي الناس تزعل، هل هو محرز هل قدم محرز اشياء كثيره للمنتخب منذ فتره؟ خلينا نكونوا منطقيين. شوف حتى ما يكونوش شعبويين. هاد لا كيستيون هذه نعم اللي بوزي مونديالمون بوزاوها على ميسي، بوزاوها على بوكو جوار اللي يزاريف با ا ديفلوبي لور جو ولا ما ترقع لي كاليتي تاعهم في الفريق الوطني وفي الكلوب. سي ديفيرون مي نحبوا ننكروا محرز عنده مستوى اللي يخليه باش يكون كل دايم بريزون في الفريق الوطني. كصوره على خليني اليوم لماذا تقول لي بالماضي كان جريئا هذا محرز؟ اليوم نهضروا على المقابله ونهضروا على لو شوا كي ايتي شوازي بار لونترينور. اليوم انا نقول عطال اليوم ما شفتش انا لي ديبوردمون. هذا كان يجيب لنا واش يجيب لنا الديبوردمون، يجيب لنا ديكالاج، يجيب لنا لا بيركوسيون، يجيب لنا لا فولي دون لو جو. عنده اون فولي دون لو جو تاعو لي الجيريان، فهم. هذيك ما شفناهاش. علاش انا نخاف؟ علاش؟ هما بناو خير منا، هما استحوذوا على الكره اكثر منا، هما راحوا اتاكاو اكثر منا. اسكو هما خير منا؟ اسكو سانسيرمون هما خير منا؟ محمد لا هما خير منا. حنا نهضروا. ساعطي لي امين عزوز، تفضل امين. هو واش قال الى بريفيليجي ليكسبيريونس، وحنا كي درنا قراءه على التشكيله قلت لك بلي لا بريفيليجي ليكسبيريونس، ولكن كما قال محمد شعيب لازم ان بو تفولي في هذه المقابلات. لازم اللاعبين اللي عندهم نزعه، عندهم قوه بدنيه، عندهم شخصيه، باسكو عطال شاك فوا تلعبوا يدير الماتش تاعو. انا نظن خطا لما لعب ماندي اليوم في يعني ابري ماتش، باسكو مع الاول لما دير الفريق كلامكم غير منطقي تماما، متناقض. قبل المواجهه كنتما تتحدثان بان يبدو بانه جرأة ومنطق بانه احدث هذه التغييرات. قلت لا قلنا لك لا استنى، قلت لك انا في الديبي انا ما نوليش على كلامي. قلت لك سي فاسيل تهدر ابري الماتش كي تخسر. صح الاصعب هو قبل المقابله واش راح دير لكم اختيارات، هذا هو الاصعب. انا واش قلت لك على حسب القراءه تاع التشكيله باين بلي اختار اللاعبين اللي عندهم تجربه وعندهم حنكه تكتيكيه. ولكن في كره القدم بارفوا يفو برون دي ريسك، ماشي دي ريسك باسكو عطال اشاك ماتش يدون ساتيسفاكسيون، فهمت. ولكن وين جو ريجوان با محمد شعيب، راني نتفق في الفكره تاع احنا اللعب تاعنا القوه تاعنا من الناحيه الهجوميه اوكي، بصح ما عند المشكل كاع راكم تكلموا عندنا دفاع هاش وماشي عندنا دفاع هاش، ما عندناش وسط ميدان. فريق يلعب بدون وسط ميدان يا ناس. الدفاع يتحمل كل شيء ويدير اخطاء. اسمح لي فوالا، ولا يعرفوا يبنوا، يعرفوا يمشوا للامام. حنا الميليو تاعنا محمد خليني نكمل الفكره. اسمح لي يا شيخ، انا علاش انا نقول لك ما عندناش وسط ميدان؟ الوسط الميدان سي لوي كي كري لو جو، هو اللي يكون عنده جيني في اللعب. هو لازم لاعبين اقوياء من الناحيه البدنيه والتقنيه. لو تكون قوي من الناحيه البدنيه وتكنيكمون تكون ماشي في المستوى ما تقدرش تلعب وسط الميدان. باسكو تولي ما عندكش لا كرياتيفيتي. كيفاش شكون اللي يمد المهاجمين باش يسجلوا؟ انا واش شفت اليوم؟ شفت ابار فغولي اللي كان كومباتيف اللي تي بريزون، ونقول طهرات يلا في سون ماتش يعني مالغري لي فيبلس تاع ليكيب وفارس. هاد اللاعبين انت تكلمت على محرز، انا مانيش نتفق معك محمد بكل احتراماتي، باسكو انت لعبت كره قدم ولعبت كاس العالم ولعب. شوف الفرق اليوم. انا نحب محرز في مانشستر سيتي ونحبه كجزائري وننكوراجيه ونتمنى له ينجح في الفريق الوطني، ولكن في كل خرجاته مع الفريق الوطني اداء تاعو سلبي. نعطيك دليل. ادم قلنا شحال لعب يا ربي 10 دقائق 12 دقيقه. في هذوك 10 دقائق 12 دقيقه il s'est imposé. il a fait des actions بروفوكا، جاب دي كوفرون. الكره الاخيره في العارضه على حسابك محرز مانيش نكونفوكيوه ولا نديرو في البونتوش. لا دونك صافي ماتشار كان عنده الحق كيما كاينش يلعب فيها. بيان سور لو كان ما يجيبليش الاضافه نخليه في البون. لو ما يجيبليش الاضافه علاش نلعبوا؟ انا نلعب انا ندخل
او عاد ادم انس اعطى الاضافه نلعبوا، ما تعطيش الاضافه ما نلعبكش، واسمك محرز ولا واسمك مارادونا ما تلعبش. شوف معليش جو بو با اسمع بيسك علاش؟ شوف. ما تقدرش تستغنى على واحد اللي عنده مستوى عالي. معليش انا مستحيل مستوى عالي. مستحيل. اسمح لي. اسمع في النادي تاعو. كومون تو محمد في النادي اسمع تاعو. راك تكلم في النادي بوزيت تاعو، في كيستيون الفريق الوطني ورديت على مستوى روحك، عالي. قلت باللي شكون يمي اون فالور لي زاتاكون، قلت لي ميليو. بيان سور. اما علاش همال تقول باللي اليوم محرز ما عندوش نعطيك الجواب. نعطيك الجواب. انت راك سالت روحك وراك جاوبت على نفسك. نعطيك الجواب. ما عندكش ميليو اللي يقدر يمد كرات مليحه لي زاتاكون. كي نصيب الحل لوسط الميدان تلعب محرز يولي لي محرز طب نلعبوا ديجا انا في الوسط. استنى هذه ونخلي لك الكلام، اسمح لي باش ما تروحليش الفكره. وسط الميدان ماهوش في المستوى، ومحرز راهو بريسك زياده، صح ولا لا؟ ثم نحو كاع لي زاتاكون. استنى لا ماشي تنحي، لازم تصيب باش كيفاش الوسط الميدان ضعيف وتزيد تحط محرز ما يمدلكش، تما كلش ضعيف. وما حط نجوار كيما اوناس مالغري الميليو. وبصح مالك يولي كلش ضعيف دوكا. علاش كنا نلوموا ماتش يا شعيب ادم اوناس اليوم الوسط الميدان كان ضعيف بصح شفناه دار لقطات سكون با في مع محرز، وانا نحب محرز. خليني اسمح لي ولا غير في زوج عندهم الحق. لماذا؟ لان كرة القدم مستحيل يكونوا في زوج عندهم الحق. ونعطي رايي. انت هنا خليني فقط مستحيل يكون عندهم الحق. واحد يقول لك محرز لا شوف بأداء محمد، واحد يقول لك لا يجب ان يلعب. شوف محمد او يتكلم من الناحيه الجماعيه وامين او يتكلم من الناحيه الفرديه. لو نشوفوا المردود الجماعي للفريق لازمنا وقت، لازم له بالماضي وقت باش يطور الامكانيات، كيف تخرج كره من الخلف، كيفاش تبنيها وكيف تنهي الهجمه. وهنا لازم ميكانيزمات ولازم كومبليمونتاريتي في لي بوست. في توظيف اللاعبين امين عنده الحق، في توظيف من ناحيه المردود الفردي محرز ماهوش يمد المردود اللازم عليه. وبالتالي كمدرب اعطيني الصوره الحقيقيه. محرز يجب ان يكون في المنتخب في التشكيله الاساسيه ولا لا؟ ومحرز خليني نكمل. لا سؤال تاع حكيم سؤال في محله. محرز في المنظومه الجماعيه بالثقل تاعو لاعب في مانشستر سيتي عنده الوزن تاعو، لان الخصم عندما يشوف محرز داخل المنتخب راح يبني عليه بعض الامور اللي تساعد لاعبين اخرين باش، لان الرواق اللي كان فيه محرز كان مغلوق، لكن الرواق وين كان والناس كان فيه اختلالات. لهذا لازم نعرف نوظفوا قبل ما يدخل محرز، لازم نعرف نوظفوا المردود الاداء المهارات الفرديه تاعنا. بصح ميسي كان مغلوق قبل ما يدخل محرز، ماشي باسكو دخل محرز. لهذا لازم نوظفوا المهارات الفرديه تاع اللاعبين المنتخب تاعنا تحت اللعبه جماعيه، المنظومه العامه الجماعيه. وهذا الشغل اللي لازم له وقت زمني حيز، وبالماضي ربما الوقت ما يسمحلوش حاليا. لهذا لازم له وقت كافي باش نرجلوا هذا الامور. عندنا المشكل الاخر اللي هو ما هو عندنا مشكل اخر في بناء اللعب في المحور الدفاع تاعنا. شوف دون توت لي غروند سيليكسيون ولا لي غروند زيكيب لازم لك في محور الدفاع لاعب من الناحيه التقنيه عنده مهارات يشارك في بناء اللعب، صح ولا لا؟ ما عندناش في الدفاع لاعب يشارك في بناء اللعب ما عدا عطال الان اندو غريمواند اوناس فارس باردون. ما عندناش ان ديفونسور عنده نزعه هجوميه يعني في محور الدفاع. سي لوجيك باسكو يجو سور لو كوتي اون بو لو مات اون طونكو بيستون مي في المحور راك تقول في المحور من الناحيه التقنيه يكون مستوى ربما يبو سو ديكالي او ميليو دون زون طون يمونت دان كرون باش يعطي دي سوليسيون سوبيريوريتي في وسط الميدان ويعطي سوليسيون لصحاب مي اسمع كي يكون عندك ميليو دو كاليتي واللي راح انت بالتفكير تاعك انت تو فا مونتي لي دو زاري لاتيرو تاعك اون افون ويبقى لك دو زاكسيون دارير ما يقدرش يفا با انتيغري لو ميليو. حتى عندك بالنسبه للمشاهد ما الذي كان ينقص المنتخب اليوم؟ تحدثنا على بانه ساتي اليك ما الذي كان ينقص المنتخب، لانه هنا التشكيله الاساسيه وكانه فيه اختلاف بينكم جميعا والاختلاف رحمه طبعا. ماذا كان ينقص المنتخب على كامل الاصعده؟ كنا ضعاف؟ واش كان ينقص؟ اليوم صراحه كنا نهضروا على لو كونتوني
بلا ما نهضروا على النتيجه اليوم نقولوا باللي فريق ما دارش مقابله قويه. اليوم ما شفناش احنا خلقنا فرص، اليوم ما شفناش الاستحواذ الكره، اليوم ما شفناش باللي كانت عندنا النيه والاراده باش نمشيو لها. اون با اوزي. شوف الفوتبول اليوم ولكن لماذا شعيب؟ سي تو بون با دو ريسك دو بيرد ما تربحش. انا اطرح ما يطرحه لازم تاخذ شعيب. انا اطرح ما يطرحه المشاهد اللي شاف المباراه الاخيره يقول كانت كاينه اراده وكانت كاينه قوه. ما الذي اختلف؟ نفس اللاعبين تقريبا، اعتقد بانه ذات اللاعبين اللي كانوا يوم الجمعه مع تغييرات قليله مع ماشي قال 50% تاع ليكيب ما لعبش. 5 لاعبين، 5 صافي 50%. الاسماء اللي دخلت اللاعبين او ديبار قلت لك لو تورن اوفر اللي داروا ما لعبش اون فافور تاعنا. وزيد ما خدمناش. وزيد تو بو با جوي اون كونتر ناتور هذا الفريق. هالفريق يلعب كره لازم يكسب بالكره، عنده دي جوار بور. ما تقدرش تلعبوا اون كونتر ناتور. انت تحب تلعبوا في الاخر دون لامبارت، لازم تكون عنده في الاخر ان جو ميسكلي، لازم لك دي جوار بور. فهمت؟ وزيد الكلام تاعو محمد في كل التصريحات تاعو وافقنا في هذا الشيء، كان يقول نفس الشيء النقد الوطني. ولكن في الفتره الحاليه الفريق هذا ماهوش ماهوش واجد يعني لازم يزيد. عندهم صافي، عندهم مده طويله وما كيف. شحال عندهم مده طويله 6 مقابلات. هي في لا لي جوار لا هذا السؤال فهمت عليه امين عزيز. كيفاش لا لي جوار وي لي جوار اسمح لي شحال عندهم يلعب ولكن كل المدربين عجزوا عن اعطاء لهذا المنتخب شيء بنفس اللاعبين. لماذا عجزوا منذ 2014 في رايك انت؟ ما درنا ولا شيء 2017 كاس افريقيا، وما درنا ولا شيء 2000 وبعد بنفس اللاعبين بمدربين. اين المشكل؟ عندنا مشكل كبير. وين راه المشكل؟ مشكل اللي راه يخدم عدم الاستقرار. لا عدم الاستقرار في العارضه الفنيه للفريق الوطني. داكور لي جوار عندهم بار دو ريسبونسابيلتي. مام اللاعبين في المدرب تاعهم، مش حتى اللاعبين عندهم مسؤوليه كبيره. مباراه كيما هذه مباراه السنيقات اليوم نورمالمون ما نشوفوش ست اللاعبين اللي عندهم هذيك لو كور الاراده. نشوفوا كل لاعبين لازم نقولوا حقيقه. حتى ماشي ما كاش لا ما كانتش الاراده. لا كي نشوفوا مباراه في البوليده تشوف لاعبين في 11 حتى اللي دخلوا تشوف لاعب ما يراوغوش بسهوله. لازم تكون عندنا حميسي، احنا لازم تكون عندنا شجاعه باش نقولوا باللي الفريق تاعنا حاليا هذا هو المستوى تاعو. لا معليش، هذا هو المستوى تاعو. صافي دير الفريق هذا مالغري هذيك الاراده اللي كانت. ما تقوليش لاعب يدخل بلا اراده. معليش. عنده اراده بصح في ارضيه الميدان، في الواقع هذيك هي الامكانيات. انت تتحدث لماذا امام البنين ذات المنتخب كانت كاينه اراده. ما الذي تغير يوم الجمعه؟ كانت الاراده ولكن كانت التغييرات قلت لك عدم الاستقرار في العارضه الفنيه وفي التشكيله. هذا مشكل كبير. ولما تلعب في البوليده ولما تلعب الجمعه والثلاثاء ولما تلعب الجمهور الجمهور يعطيك حافز بالضبط. ملعب البوليده كيف نعم راهو خارج علينا والارضيه ماشي نفس الطبيعه. ربما شوف الفوتبول ني با سونسي. صح نقول لك اليوم يلا في لو تورنوفر اللي استعملوا كما قال محمد. احنا قبل المباراة قمنا كان المنتظر والمطلوب. حضرنا من المنتظر واش حبينا نستناو كيف الرؤية تاعنا. لكن المطلوب اللي على حسب معطيات المباراة شفنا باللي اليوم موندي أسوأ مباراة ليه. نظن باللي لاعب مثل هذا ربما دكة البدلاء أحسن له، لأن عطال المردود تاعو مباراة سابقة. بونجاح أحسن من بالفضيل. اليوم لاعبين اثنين هذو لو كانوا في تشكيله الانطلاق ربما ما راش نتكلموا بهذه الطريقه. لهذا نظن ربما في هذه الاثناء حتى نعطي على المباشر طبعا في هذه الاثناء سأعود اليكم. في هذه الاثناء منتخب الطوغو يسجل في غامبيا هدفا متفوق لحد الان بهدف دون مقابل في الدقيقه 91 تقريبا. منتخب الطوغو فايز على منتخب غامبيا في غامبيا. يعني منتخب الطوغو لحد الآن عنده 5 نقاط وسنذهب إلى منتخب الطوغو صعوبة كبيرة جدا. صحيح. هنا نشوفوا المعدن تاع اللاعبين. هنا نشوفوا المعدن تاع اللاعبين. على عندنا الإرادة باش نجيبوا نتيجة من الطوغو. تكلمنا من قبل قلنا باللي الطوغو مازال في لاكورس. قلنا باللي الأشياء صعبة قبل ما لما تكلمنا قلت لك باللي لازم لنا نتيجه اليوم. كان لازم لابد نديروا نتيجه. الان الامور هي احنا لازم نفهموا. ما نهضروش بالشعبويه. ماشي شعبويه. فارق 60 دقيقه يلعب اديس. معليش لازم نقولوا الحقيقه.
وشفنا الفريق الحقيقه الخصم. قلناها في البدايه 60 باللي الفريق دقيقة. اليوم، انا قلتها صراحه في البدايه باللي شفت اليوم فريق ضعيف. كيفاش انت تخرج قلتش فريق متوسط، نهضروا قلت ضعيف. صراحه اي مدرب تخرج بن طالب اللي كان لو بوردو وتخلي قديوره اللي في الاسترجاع، من بعد هذيك يولوا في وسط الميدان، يولي ابراهيمي ويولي فغولي باش هما يديروا تنشيط اللعب. صح. من صح. غير شيخ. المعقول. شيخ. انا ننهزم 1-0 ولا 2-0 راح ننهزم. اذا انا نلعب على 3 نقاط، نلعب ديفونس على 3 ونهاجم. لماذا بقينا ب4 مدافعين وفريق الايمن موندي ولا توزيعه في الدقائق الاخيره، وكان سونتر داروا مليح. نظن باللي مالغري بالعطال المستوى كان دخولي ضروري. حكي نعم. صراحه شوف صراحه معليش، اليوم ساتي. في لو شوا دي جوار اليوم نقول باللي غلط فيه المنتخب الوطني. باسكو علاش اليوم وين كان عندنا لي زيسباس وتلعب نتايا بالفوديل لي ماشي سي با ان جوار دو بروفوندور. سي با لو بروفيل تاعو هذا البروفيل تاعو باش هو ان بروفيل وين يتركز يلعب على دو، يلعب لي دو، ريميز. يدير ريميز وكاع، هو ولا يجي يحوس على الكره في 18 تاعنا. اليوم كان بونجاح كان يستغل هذوك لي زيسباس اللي خلاهم تكلمنا عليها قبل المباراه. انا صراحه المدرب حب يعطي قوه ودفع لهذا المنتخب. محمد شفت واش قلت انت دوك يلعب دو على لادفيرسير بور لي ريميز. ممكن لا تاكتيك تاع بالماضي اللي تي بازي سور سا او ديبار. ما شفناهاش ولا مره دار مش علاه ما شفناهاش. صح علاش كان يهرب من البوست تاعو؟ معليش علاه ما شفناهاش باسكو ما لحقوش كرات. ما لحقوش كرات باسكو ما عندناش وسط ميدان يلعب كره جميل. كيما لازم. الشوط وجمال الثاني. بالماضي معليش، قال لك معليش. باللي شكون فهد اختار؟ تحدثنا الوسط الميدان. معليش، شكون اختاروا؟ معليش. شكون اختاروا؟ حميسي شكون لو اختاروا؟ انت اليوم نعطيك الفريق الوطني. ماشي تعطيني لو نعطيك لماذا الفريق لماذا تكون معليش. شوف طايدر انا درك من المدافعين على هذا اللاعب، لان كل الناس كل الصحفيين طايدر يلعب للوراء، كرات خلفيه، كرات حتى بالماضي تحدث حتى عنها. بالماضي حتى هو اليوم تحدث. تاثر بهذه التصريحات. يا اخي انا ناخب وطني، انا يعجبني طايدر يلعب طايدر، لكن انا نقول لك شيء. يلعب طايدر، انا نقول لك شيء. لكن يلعب معروف على طايدر بالماضي وما يلعبش معروف قديوره. على بالماضي انه لا يتاثر حتى تكون حكيم انا نعطيك شيء. انا ما جو شوازي با لي موفي سوليسيون. بالطالب بالطايدر انت راك تدافع على طايدر من حقك وانت تقني ونحترم الراي، ولكن بطايدر بن طالب ما مشاتش اليوم، ما مشاتش، لازم نغيروا الامور. مشات طالب بقديوره. نعم مشات طالب بقديوره. ما تقوليش طايدر خير باسكو ما مع طايدر ما مشاتش. الالتيرناتيف احسن. ما مشاتش في النقطتين ما مشاتش. منطقي في مشاتش كرة في المباراة. القدم. شوف نفهمك حاجه، شوف من الناحيه التكتيكيه، شوف دي فوا كاين جمل تكتيكيه لازم تحفظها اللاعبين، وكان ميكانيزمات ما بيني انا ونلعب مع فلان. انا نظن ربما كان يكونوا تعديلات وتعمل تشغل عليهم في حصه وحصتين ما بين التنسيق اللاعب ما بين هذول احسن من زين نجيب لاعب اخر وماشي معود يلعب معايا. اسمح لي هذا هو الشيء، هذا هو الشيء الغريب. هنا كاين تناقض. ربما انت تشوفها تناقض، انا نشوفها ميدانيا هذا هو المعمول احنا به. لما ما يغيرش نقولوا ما يغيرش قلناش. او تسيا نوتر مسؤول ناخب وطني ويتحمل مسؤوليته. حميسي انت راك مدرب وتقني، لو اليوم غدوه نعطيك الفريق الوطني راح كنت تفوز انت في البناء وصعيب الامر، ماشي سهله بهذه الطريقه. بالماضي كانت عنده نظره. نعم. ممكن نهار نكون حميسي ان شاء الله بقوة. ماشي باش نحرجك يعني انتم لا. زاد دي زونترينور على بالك باللي كي تكون تتكلم وتشوف المقابله ولا تكون داخل ستاف تكنيك باش تعطي حلول. يلا خليني نتقدم في النقاش. اعطيني اداء قديوره اليوم. نعم. كنا نتكلموا على طايدر يلعب الوراء كرة نفس خلفية. اللاعب. هل اليوم قديوره أنا مد نعطيك كرات الجواب. بينيه نعطيك الجواب. الى دوني دي بال اونتر نعطيك ليلين؟ الجواب. هل تسديد معليش. من بعيد؟ محمد هل دالي دوال؟ هنا السؤال يطرح. تفضل. كي نحي جوار وندير جوار هذا لازم يكون احسن. نعطيك الجواب وفهمني انت واش دار طايدر في المقابلات هذه الاخرى كامل هو بن طالب. اعطيني كيف سياح الاخر لان في دقيقة. هو في نعم. انا نعطيك لا ريزولتونت. انا مانيش محامي واش دار بن طالب وطايدر كانوا في التشكيله الاساسيه في ملعب البوليده المنتخب الجزائري فاز 2-0. انا هذه هي الاخير فاز 2-0. كانوا تعديلات. وانا نقول لك كان اسمح لي وانا نقول لك لو لعب قديوره في ضد البنين في بليده كنا نفوزوا. ربما لكن انا نعطيك يلا الملموس. خلينا نروح الفاصل. فزنا نغير ما نغيرش تاثيرا بالانتقادات، نغير اذا عندي قناعه لا اعتقد تكتيكيه. ان بالماضي استجاب للانتقادات. انا اقول لك سيعود الى طايدر.
ضد مباراة هذه الطوغو خيارات سيعود إلى طيبة. طبعا سأعطي الكلمة لمحمد شعيب بعد هذا الفاصل القصير. مشاهدينا، في هذه الأثناء تنتهي مواجهة الطوغو أو الغامبيا والطوغو بفوز منتخب الطوغو على منتخب غامبيا في غامبيا. منتخب الطوغو لحد الآن ثالثا ب5 نقاط، متأخرا على الجزائر والبنين ب7 نقاط، بينما منتخب غامبيا يملك نقطتين فقط. صدام كبير في الجولة المقبلة، الجزائر إلى الطوغو، ثم نستقبل في الجولة الأخيرة غامبيا. شكرا جزيلا لكم مشاهدينا، بعد هذا الفاصل نلتقي. أحييكم مشاهدي الفاضل من جديد، الجزء الأخير من برنامجكم استاد النهار نتحدث فيه عن خسارة المنتخب الجزائري في البنين بهدف دال ميدا في الدقيقة 16 ضمن الجولة الرابعة من التصفيات المؤهلة لكأس أفريقيا 2019 المقررة بالكاميرون. عن هذه الجولة فاز منتخب الطوغو في غامبيا بهدف دون مقابل في الدقيقة 92 ليصبح في رصيده 5 نقاط. والمباراة المقبلة في الجولة الخامسة ستكون صادمة وقوية في الطوغو، بين الطوغو والجزائر، على اعتبار أن الجزائر ب7 نقاط. مباراة كبيرة وكبيرة جدا. مع ضيوفي الكرام كنت سأعطي لشعيب الكلمة. لا، ليس الطوغو، لأنه سنتحدث عن الطوغو في الدقائق الأخيرة. تنبه قال لك الطوغو راح تربح قبل ما توقع فعلا في الكواليس. صحيح، ذكرتني هكذا لأنه باش يزيد اسمع حكيم، باش لا باش يزيد يدير لنا مشكل كبير واحد اخر للفريق الوطني تاعنا. لماذا؟ ما تمناوش كيفاش هما ربحوا حتى يربحك يفوتك، دونك صافي زادوا لنا مشكل كبير. خسروا يسمى هذيك المقابله راح تكون شكليه. ستكون مباراة كبيرة في الجولة المقبلة. محمد شعيب، تحدثنا عن العديد من الأسماء. جمال بالماضي ربما كانت قراءته هكذا، كان يرغب في أن تكون الاندفاع قوي من عدد من اللاعبين، بمثلا الظهير الأيمن اللي هو ماندي كونغ ديورا، لأنه مباراة قوية في ظروف صعبة، أرضية كارثية، إفريقيا هي إفريقيا. ربما مشات في بعض الأمور. هل كان يتخيل أنه عدد من اللاعبين ما يكونوش في يومهم؟ مثلا لا إبراهيمي كان في يومه، ولا مثلا بلفضيل قدم الأشياء الكثيرة، ولا أسماء أخرى اللي ربما أعطتك الإضافة. هو سي لو باترون نيميرو 1 تاع الفريق هذا، دونك لازم يكون عنده خبر على كلش، على كل كبيره وصغيره، جاهزيه لاعبين من ناحيه الفورما، من ناحيه التشكيله، من ناحيه لي كونديسيون دو جو كلش. دونك انا نقول باللي صح القراءه تاعو ربما كانت ربما الفهمه تاعو لا إليتي دون لا ريفليكسيون كو لو ماتش راح يكون ربما مسكلي دون لامباكت لي دويل، يقول لك ربما لافريك. مي احنا شفنا باللي هذا الفريق هذا يحسن بوكو بلوس في لا بوزيسيون دو. جميل، هذا الشوط الاول. بالنسبه للقطه الهدف، هل ما زلنا نعاني دفاعيا؟ مشكلتنا دفاعيا. كنا من زمان، من سنوات نبحث على ظهير ايمن. جاء عطال، قلنا الحمد لله تصلح الامر، وان كان من زمان يقول لك باللي البطوله الوطنيه ما تعطيك لا ظهير ايمن ولا ظهير ايسر. الان من زمان واحنا نقول هذا الكلام، سوقوا لنا هذا الكلام حتى رجعنا زياني ظهير ايمن وقدير ظهير ايمن، وربما انا كنت قادر نكون ظهير ايمن. اي بورتون عطال ماتنون يجو صحيح الزمان. الان ظهير ايمن خلاص، عندنا مشكل في المحور. يمر لك بهذيك الطريقه، هل تسميها سذاجه دفاعيه؟ شوف نقول لك باللي لو بورتور دو بالون ديجا سيسيني هذاك سي ان غران تريبلور، فهمت؟ غران تريبلور يجوي افون في باريس سان جيرمان، مراوغات مليحه، سي ان فيسيو، فهمت؟ يتعامل مليح مع الكره، صعيب كي يجيك دو فاس. مي المشكل كي كانوا زوج في سيرفاس بوتيت كيفاش يقدر يتريبلي لي دو جوار ويدخل داخل سبعيني وغزال في تلك اللقطه. اكزاكتومون سي سا البروبليم. Tu ne peux pas تسمى تدور وتعطي له ظهرك. Tu فاس اسمع راك فاس وبيت، ما تعطيلوش كتفك، لازم تقعد تشوف كيف. هذه ايضا بالماضي يدخل يقول لهم ما تدورش بظهرك. هذا نورمال، سيتي فوت اللي نقولوا باللي من ناحيه تكنيك ديفونسيف تاع الديفونسور اللي ما كانتش مليحه، ماشي بالماضي. دونك سي دي زيرور لي ماتش سون في هكذا، سي دي زيرور. ديك حتى اللاعب اللي سجل وين انا قلت لك وين نقدر انا نلوم بالماضي في شوا دي جوار، في الشوا تاكتيك تاع الفريق، فهمت؟ كي تشوف انت الفريق تاعنا بريمير ميطون ولا ان سول تير تاع بن طالب، ولا فرصه كانت عندنا، جميل، اوكين اوكازيون مي با. شفت زيد في دوزيام ميطون، قرأ المباراة في الشوط الثاني بشكل جيد. صح دوزيام ميطون كيف تغيير؟ مي دوزيام ميطون سي بير.
لعبنا ضد فريق اللي ادي شكون خرج المونور دو جو تاعهم سيسينيو في دقيقة سيسينيو 54. هو اللي كان يبورتي لو دونجي وهو اللي كان صادير لو فيل كونديكتور تاع الفريق هذا هو اللي كان يمول هذا الهجوم. واش كان يجب انت كشعيب واش كان يجب منذ الدقيقه 54 وخارج واحد سيسينيو احد افضل ابرز لاعب في منتخب البنين 54 في الدقيقه 54 واش كان يجب للمنتخب حتى تكون هذاك التغيير واش كان يجب شوف انا او ديبار انا اوكي تحدثنا على البدايه انا باش نعاود نولي لك انا او ديبار الون ديجا في البدايه تاع المقابله كان تورنوفر هذاك انا ما نديروش فهمت كنت نغاردي لا ميم ايكيب لا ميم ايكيب علاش هما غارديو لا ميم ايكيب يقول لك باللي العيا وندير تورنوفر ما نديرش تورنوفر يا خو كان تيتولير كان رومبلاسون انا عندي 13 جوار 14 جوار اللي نلعب بهم والاخرين سي دي رومبلاسون بور اوكي اتفقنا على هذا الشيء ومن بعد واش كان يجب الشوط الثاني اعطيني بعد خروج سيسينيو دقيقه 54 ماذا كان يجب على بالماضي تشكيله عندي انا والتغييرات اللي قام بها دخل بونجاح دقيقه 46 تحدثنا على هذا الامر محرز دقيقه 61 وادم والناس دقيقه 73 واش كان يجب افضل مما هذا واش دارهم اذا غاجوتي وقال لك باللي هو في كونفيرونس دو بريس راني دخلت افيك 6 جوار افيك فوكاسيون اوفونسيف هذاك واش كان لازم يدير يعني هذا مي اسمع حكيم مي تو سا سي ترو طار كي تكون انت خاسر 1-0 سي ديفيسيل دو ريفينير دون لو جو شبيك ممكن والناس ممكن كان يدخل ان بو تو مثلا ابراهيمي اليوم شفناه كان سيء اللعب تاعو كان ممكن يخرج مقبل وانا ممكن ما كنتش نحط غير المهاجمين باسكو انا بالنسبه لي يعني خاسر لازم ندير التغطيه ولكن ممكن كان يخرج مندي ودخل عطال كذلك لان من في الجناح عطال شوف حاجه انا اليوم شوف بور ريتروفي لا لارجور هذيك لا لارجور اون دو لا ريتروفي بار دي بيستون ولا بار دي زاري لاتيرو اليوم عطال هذا كان يجيب لنا اضافه كبيره في لو كوتي دروا حتى لو نقول لك باللي فغولي اليوم كانت عنده اراده وشغل وخدم بزاف مي ما شفنا اوكان سونتر ما شفنا اوكان ديبوردومون مي كان يعاون اسمع شفنا دار محمد شحيح واحد بريمير ميطون واحد راح في السماء هذا ما كان مي كان لو كان عنده عطال كان يزيدوا يتعاونوا باسكو عطال يمشي للامام على مثل هذيك الارضيه عادي علاش الارضيه كانت ما كانتش كانت سيئه ماشي سيئه كانت سيئه نتفق على ذلك كانت سيئه لا كانت سيئه تعامل الا شفت مباراه اخرى مانيش عارف سيئه جدا سيسينيو راوغ الكره في الارض متعود على تلك الارضيه والاخر خدا سون كونترول دونك صافي ماشي كارثيه ربما تغييرات انا واش نشوف ما كي يخرجك لاعب خاصه لاعب وسط ميدان وكابتن الفريق وعنده تاثير على المجموعه خرج ديجا من الناحيه المعنويه لاعبين تاع الخصم راح يزيدوا في الاراده داروا 2 لين 2 4 وواحد في الامام كان صح كي بحروا ولا يلعبوا 4-5 اذا لا كان بلوك با وغلقوا لنا كاع المساحات انا بور كونتورني اون ديفونس رونفورسي عندنا الاروقه ولازمنا لاعبين مهاريين اللي يعرفوا يراوغوا ونحاولوا نجيبوا كرات ثابته في الدرني 20 متر هذه الامور انا الغريب اللي كان عندي غريب كيف كان ابراهيمي على الرواق الايسر وكان محرز على الرواق الايمن ويزيد يدخل ادم على الرواق الايسر وفارس الرواق وبقينا 3 لاعبين شوف 3 لاعبين زوج يساريين هو فارس وادم وابراهيمي يجي قدامهم اذا هنا كان خطا في تمركز اللاعبين اذا لاعبين ما تكونش عندنا حركيه مليحه باش نلعبوا في الاونتر ليلين ما يكونش في لي زانترفال ما عندناش لاعبين كان من الاحسن لاعب ابراهيمي يدخل كمنشط لعب ونخرج قديوره انا نغامر اذا انت تنتقد بالماضي تقول بان بالماضي لم يوفق هكذا تريد أن يقول لك قول لي ما هي الحلول اللي كانت لازم لنا باش نعدلوا النتيجه والفريق بناقص لاعب انا من الناحيه التكتيكيه كفني كتقني انا نعطي الحلول تاعي اللي تلزمني انا بالماضي عنده الرؤيه تاعو هو ناخب وطني واكثر مسؤوليه احنا رانا نحلوا في مباراه واش انا نقول لك كاين شيء مهم اسمحني نكمل من الناحيه التكتيكيه نكمل هذا الشيء معناتها عندنا حل جهه اليمنى محرز عندنا حل جهه اليسرى ابراهيمي او نخلي ادم والناس ونحاول نجيب لاعبين
يجوا من اللور. يجوا من الوراء، يتحكموا في الكره، يتحكموا من الوراء اللي باش نجبدوا الفريق الخصم ويخلينا مساحات ونستغلوا تلك خاسر يتعدل يسجل. سأعود إليك أمين عزوز يعطيك حتى تدخل هذا. نعم هي المشكل اليوم. انا واش قريتها كي تشوف بالماضي، شوف اليوم يساتوندي با كو ليكيب تاع هذيك تاع الاخر راح يماركيو لنا في الديبي في ربع فهمت. يساتوندي با ولا مره كان يفكر باللي فريق الخصم راح يماركي لنا على البكري، فهمت. وزيد ما كاش عنده ان بلان بي، يقول لك كون يماركيو لي واش راح ندير، اسكو نخرج فلان، اسكو ندخل الاخر، باسكو علاش تو دوفي رياجير في البيت هذاك. انت عندك اللاعبين كاع اللي عندهم مستوى في البون، فهمت. ونقولوا حلول ما لقيتهمش تاعي بالفضيل، ما كانش عنده حل. تغيير في الربع ساعه الاول، علاش انا راني خاسر نقدر نديرها 20 مينيت دو جو 25 مينيت دو جو، نخرج بالفضيل ندخل لافونسونت. علاش وين المشكل؟ تفتى بالفضيل ولا فرصه جاتو ولا روميز دارها ولا او كونتر ولا يجي الميليو يجي اون اريير غوش. تونا مره شغل اريير بوزيسيون تاعو اريير غوش. وعلاش لازم انت تكون قبل المقابله كمدرب لازم دير كاع يديك الاحتمالات كاع محمد جو بونس انا بيرسونيلمون جو بونس كو كوميم يكون ما كاش مدرب اللي مع الفريق تاعو ما يتكلمش معاه يقول له لو نتلقى هدف نيمبورت كوال مومون دو لا بارتي في الاول ولا في هذه كل مدرب يقولها محمد. ما شكيتش هو كوميم عنده 10 في قطر دا كاع لي تيت يعرف هذه الامور. دونك هو جو بونس قال لهم هذه الاشياء، ولكن التعليمات تاعو والنظره تاعو اللاعبين ما طبقوهاش على حساب كلامه. بصح هادو اللاعبين يسون فورمي اون فرونس ويلعبوا اون فرونس. المشكل يكون جاو تاع محليين ربما ما يعرفوهاش. انا باش نروح بعيد، انا لو كان لاعب مثلا كيما بن خماسه في فورما كبيره والاخر انا نجيبه ونلعبوا في الماتش. لا واش حبيت نقول لك، حبيت نقول باختصار شيء. في كره القدم كاين تاع لي كونسين والتعليمات تاع المدرب، نعم، ولا لي ديريكتيف تاعو، ولكن لي سيتواسيون دو جو في التيران هو ما راحش يقول له بلي سيسينيو راح تتوقع بعض الامور، بصح كاين دي في جو، كاين دي زاكسيون يجوا وحدهم. لازم يكون لاعب ذكي، لازم اللاعب انا ترى بانه يصيب الحلول. انا ترى بانه ما تتحدثون لازم عنه اللاعب يعطي حلول هو كذلك في انا ترى بانه بالماضي الميدان. من خلال دخول بونجاح ظهر متعبا، اللاعب ظهر متعبا، لم يقدم ذاك المستوى اللي لعب به في البليده، كان صائبا. اذا جمال بالماضي البعض يقول ربما لو لعب بمهاجمين اثنين كان من المفروض يخرج ابراهيمي، خروج بالفضيل ربما بونجح رطا بيت توفيف داخل الاخيره، ولكن لم يكن بذاك الفعاليه. لكن ما تنساش كون لعب الشوط الاول بونجح نكون ما نظنيتش نلعبوا بتلك الكيفيه. ما درنا اوكين اوكازيون دو بيوت في 45 دقيقه الاولى يا ناس. شفنا نفس المباراه، شفنا نفس المباراه شفنا بالفضيل ما عطاش واش كان منتظر منه. ما نلوموش بالماضي لان دار ثقه في لاعب واللاعب هذاك ما رجعلوش ثقه في الميدان. ما نلوموش حنايا ماندي ما نلوموش بالماضي، لومو ماندي لاعب محترف ومردود الاداء تاعو من كل مباراه سيء. امين عزوز خليني في هذه الدقيقتين باختصار تفضل. نعم انا قلت في بدايه قبل المقابله، نعم، قلت باللي ركز على التجربه. مثلا ماندي انا كنت قلت لك بوسيبل كو فلاك سنترال يعاون بلوس فلاك سنترال ماندي، نعم، ولكن نقولوا الامور كما هي. انا بور موا لو شوا دو ماندي اليوم بعد ما شفنا المقابله كان خطا، ما فيهاش عيب تقول خطا، لان المشكل ماشي راح تطيح على المدرب تصور ما يعرفش وماهوش في مكانه وماهوش يعمل ولا لا. خاطرش بعد المقابله الاشياء سهله تكريتيكي كيما تحب، باسكو شفت لي زانسوفيزونس. الصحافه واش المطلوب منها ولا التقني الكونسلطون ولا المحلل ولا يعطي بعض دي زوبسيرفاسيون دي كونستا اللي ممكن الصحافه ميم السيليكسيونير ناسيونال تتعاونوا بعض الامور. لما يكون باغ اكزومبل يسونتات في امر ويشوفوا بطريقه، لما يشوف بعض الاشياء يقدر يفهمها. هل يجب ضخ دماء جديده واعطاء اشياء جديده لهذا المنتخب، ام انه يجب قراءه اشياء اخرى لانه قد تتاهل لكاس الامم؟ انا بيرسونيلمون مع هذه الفكره تاع لازم دم جديد للفريق الوطني. انا بالنسبه لي بلا ما يعني جو فيس بيرسون، بصح انا بالنسبه لي لاعب اللي
مقابله، مقابلتين، 3 مقابلات، 4 5 ما عطى ولا اضافه للفريق الوطني. وعلاش نزيد نجيبه؟ لازم نجيب لاعبين اللي هاو ادم اوناس اليوم ان شاء الله يكمل. لازم ادم اوناس باغ اكزومبل، ولا عطال، ولا لاعب بالناصر نفس الشيء. معليش بالناصر شفناه في مقابلات واحد اخرين ما كانش في مستوى عالي، ولكن ممكن يجيب الاضافه في مقابلات اخرى. ولكن انا نحب لاعبين يلعبوا سون كومبلكس. فارس يلعب سون كومبلكس، عطال يلعب سون كومبلكس. ادم والناس اليوم دخل ان كاردور ولا 12 مينوت، شفنا باللي لاعب عنده مهارات. هادوما اللاعب هادو هما لي كاركتيرستيك اللي لازم يكونوا تاع لاعبين اللي يكونوا ينشطوا في الفريق الوطني. جميل. ماذا يجب الان المنتخب انهزم، ليست نهايه العالم بالضبط. الان ماذا يجب الحد الان؟ لانك ستلعب مع الطوغو في الطوغو، تبقى لك مباراتين في هذه التصفيات. الان انت متصدرا، تبقى متصدر. ماذا يجب؟ ماذا تفعل انت في هذا المنتخب؟ الان اللاعبين من اليوم يبداو يحضروا المباراه القادمه، لازم يشتغلوا في النوادي تاعهم. حاجه الاولى. حاجه الثانيه، كي يجوا المنتخب لازم يشمخوا المايو، لازم يلعبوا بكل اراده فولاذيه. تشك بانهم مش يشمخوا المايو؟ انا بور ما كي شفت 3 لاعبين عندهم لاغرين عندهم الحراره، والاخرين واحد ما يحطش رجلو، بكل كما يقول لك احترام. انا تماك نقول اللاعب هذا ما يروحش للديوال. خلينا نروح نشعيب. شوف كان لاعبين، شوف نقول ما نكونش لو كان نهضروا على المدرب في دقيقة. مدربين، كان لاعبين لعبنا بدله بيضاء، تيرايخي مشمخ. اوكي، كان اللي بدله دخل بها بيضاء وخرج بها بيضاء. شعيب، ماذا يجب الان؟ المنتخب الجزائري يبقى متصدرا. خساره امام المنتخب البنيني، تبقى متصدر مع البنين. الطوغو تلاحقك ب5 نقاط. وش يجب؟ يجب اذا خدمه جديده. ماذا يجب؟ نصنع هذه الاراده. ماذا يجب لهذا المنتخب؟ Non, باش نجيبوا اللاعبين لابورت تاع ليكيب ناسيونال اللي اوفرت توت لاني باسكو كل ما يكون لاعب عنده مستوى في فورما مليح لازم نجيبوه، باسكو حنا الفريق الوطني لازمنا الفورما تاع المومون هذاك. فهمت؟ ما باش نقول انا جتي ديسي سانسيرمون جتي ديسي باسكو جو بونسي كو اللاعبين هادو بعد صادير واش صرحوا واش تكلموا كي جا بالماضي، قلت راح يديروا كاع المجهود تاعهم باش ينجحوا بالماضي باش يعاونوا نطاق المدرب. صح اليوم فوالا اليوم انا شفنا العكس اليوم ربما بالماضي دار فيهم ثقه. اكزاكتو كان عنده ثقه كبيره في هاد اللاعبين، ربما كي يشتغل معاهم. ماذا تتوقع تغييرات؟ نظر انا نفضل اليوم سي ديفيسيل، مي ربما في ديسمبر ابري لا كاليف ربما راح يدير فيه تغييرات. انا نطلب بالماضي ضرب بيد من حديد، لان كان بعض اللاعبين ربما مازال ما فهموش الميساج تاع الشعب الجزائري او الاشكال تاع الببليك. جميل. لازم نخليو له وقت باش يعمل. صحيح. لان ماشي كل خطره نغيروه وما نديروش ثقه. هذا الانهزام ماشي اخر زمان يا اخي، سي با لا فان دو موند. وكاين شيء اخر، دوك على اللاعبين هما اللي يجيبوا لا كاليفيكاسيون في الميدان. شكرا جزيلا لك امين عزوز، كنت سعيدا بتواجدك دائما معي. افرح. شكرا جزيلا لك عبد الله حميسي. نفرح الله يسلمك، وايضا دائما نفرح كي تكون معي طبعا. وانا ثاني. شكرا جزيلا عبد القادر. لازم نقولوا ثاني باللي البينا ما ربحتناش دوبي 83 سما جامي ربحتنا في عهد البناء ربحتنا. وليست نهاية العالم طبعا. المنتخب الجزائري انهزم أمام منتخب البنين، ولكن يبقى متصدرا للمجموعة ب7 نقاط. ليست نهاية العالم، ويجب دائما الالتفاف وراء هذا المنتخب. ألقاكم على خير. السلام عليكم.